اي يا ابو يمين، العب، روح. لك وقف لك، لا تتحرك، اقص راسك بس تحكي. وانت جاي يقول لك بابا تعال شوف الهلال برشلونه، خابتني الجو خبر صدق تحكي. لك هذا شنو؟ لك هذا شو؟ ما يحترمني، لك مو بعينك اني. حبيبي، بعينه وعلى راسي وخادمه وتمر امر، بس قل ايش رايك؟ يعني بشرفك من بين علي انا حرامي؟ الصراحه. اي. اكو ناس حرامية من يطبون البيت يهزون القاع هز. لعد انا راح اعلمك واشوفك منو اني. خذ راحتك. بس موبايلك ولا زحمه. تدلل، تمر امر، صدق كذب. زحمناك خذ باشا. راحتك حبيبي. اي ميسي، روح روح كريستيانو. الو حبيبي سيوفي، لك طبيت البيت اريد ابوك، وابو البيت ما يحترمني ويقول انت ما تخوف. طبعا ما تخوف. يلا منتظرك حبي، منتظرك، تفضل حبي. تدلل. زحمناك. لا ولو، على راسي. بس من الاخير لا تعصبني زايد، عاد باوع على اللعبة واخذ راحتي، قول ايش رايك؟ لك اريد ابوقك. القاص على يمه. لك شو اسوي الفلوس؟ لا خلفة الله عليك. ترى حيرتني ولعبت نفسي، قول ايش رايك من الاخير. هسه اشوفك ايش رايك، ثواني. إيه، اجى الاسد، اجى الاسد، اجى الاسد تول، يلا قوم، اجى الاسد. وين؟ لك مو فوق، هذا جايبه على اللعبة. اي. هذا تبغى تبيه طيح الحظ. هو هذا. مش ها عرفت ولا لا؟ تنشب لك؟ لا خوش. لا لا، ترضاها مو لا لا لا. هو خاف ايش فيه؟ مفتاح البيت وانطيته وما القاص انطيته، بعد ايش تردون؟ مو طايح. لك اريد القنفات. لك لا، لا تمشي. كسروا القنفات، اعطيكم فلوس واشتروا مكان القنفات. لا. شو تعمل الناس؟ شوي وخايف. ايه. لا مش حبيبي. شكو شيخ خوفتني، شكو سيوفي، لك شكو، ايش بيها رجلك؟ ايش بيها؟ لك القنفات. لك سيف، ايش بيها؟ عاشتينك عاشتينك. ايه، على راسي. هذا شنو؟ اخوي. القنفات قديم يا اخي. من الاخير. اي. حكاية فيكم. اي. يعني صعب عليكم تشيلوها، شو راح تشيلوها؟ لك اسكت. لك انت خبيث. لا لا لا. لك عندنا احنا بكي، احنا بكي عندنا. اي، خابروا خابروا. خلاص بسرعه، انا التليفون ما عندي، التليفون بسرعه، ها بسرعه. زحمة عليك بيوصل. اي بيوصل. زحمة عليك. الو. تعبناك اليوم. تمام. ابو علي، علي انت نص تخم؟ ايه نص. والله كامل، والله كامل. كامل كامل. نص ساعة، نص ساعة، يقول نص ساعة. عاد خلينا نباع لعبة ريال وبرشلونة والله، يلا لا اسكت. يلا يلا، لا لا، ما في شيء، ما في شيء، يلا نص ساعة ننتظر. طيب. سوي زحمة عليك حبيبي. يا مجانك يمك. استريح استريح يا مسلمي. والله تعبنا. الله يسامحك. ما عليه. الله يسامحك، الله يكون بعونكم. دزم دزم مسدسي، دزم دزم دزم، ما عليك انت، لك ما يخوف، ما يخوف، ما يخوف، ما يخوف، ما يخوف. احنا ثقينا فيك، اي والله، والله ثقينا فيك. على راسي. يا اخي بعد خذ راحتك، شعليك اخونا. اقول لك بروح ابوك، ماكو بيت هنا قريب عليك نبوقي؟ ايش قال؟ لا لا لا، تخم بعد ما عاوزين كراسي اثنين. راتب لنا كراسي اثنين في ما على والدك، اي والله صح، فضل علينا. جدا اخوي. ايوه. هسه رتبكم عندي غرفة منا، هاي غرفة منا. يا الله، حلوة هاي. ايه. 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 لك لك لك. ايه، ها اجوا حمام، ها. ما.